السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم جيت نهضر معكم على لي كونط جديد ديالنا فينسي اونلاين. بزاف البنات مازال ما تحلش ليهم لو كونط، خاصهم يديروا ريكوبيراسيون دي كونط. علاش ما تحلش ليهم؟ يا اما ما طلعش ليهم لو كود، يا اما ما طلعش ليهم داك الميساج اللي كيصيفطوا لنا في لادريس ايميل. المهم حنا غنجربوهم بجوج دابا. اول حاجه كنكليكيو على جوجل، تنديروا vinci-online.com، كنجيو لهنا كنديرو اسباس كونسلطون، غندير سو كونيكتي. الا غندير سو كونيكتي المره الاولى نشوفو بدا واش غيتحل لينا ولا لا، عاد ديك الساعه نديرو ريكوبيراسيون دي كونط. هنا كديرو، انا ديجا عندي ديالي محلول، كديرو لادريس ايميل ديالكم، وهادو تخليوهم خاويين. انا حيت عندي ديجا انغيستري المود باس. كتجيو لهنايا كديروا forget your password، يعني مود باس اوبلي. هاد اللين اللي لتحت كتكليكيو عليه، كطلع لكم هنايا كديروا لادريس ايميل ديالكم وكديروا get my password، كتكليكيو عليها غيطلع لكم واحد الكود فيه 6 الارقام. كتكليكيو عليه مزيان، كديروا ليه كوبي وكتمشيو لادريس ايميل ديالكم الجيميل ديالكم. ستلقى واحد الميساج صيفطاتو لكم الشركه فيه علامه استفهام وفينسي اونلاين. ها هو عندي هنا لتحت، كنكليكي عليه كيطلع لكم بحال هكا. هاد كليك هير تشوز ريسيت، هذا هو اللي غتكليكيو عليه. هاد الليام الزرق هو اللي كتكليكيو عليه، كيطلع لكم فين غديروا كولي لهذوك لي كود اللي درتو ليهم كوبي، وكديروا كونتيني. ما غاديش يطلع لي انا حيت انا ديجا حاله الكونت ديالي. المهم غديروا كونتيني، غيطلع لكم جوج خانات فين غديروا المود باس ديال الجيميل اللي درتو، المود باس ديال الجيميل اللي درتو. الو انا غنخرج دابا وغادي نمشي لهذا الفينسي اونلاين لي كونط، وغادي نوريكم كيفاش بالنسبه للناس اللي ما كيطلعش ليهم داك الكود، وبالنسبه للبنات اللي ما كيطلعش ليهم الكود اولا اللي ما جاهمش داك. كندير فينسي اونلاين ماشي فينسي كوسميتيك. كاينين الناس ما كيوصلهمش داك لادريس ايميل في لابواط ايميل ديالهم. كتمشي عاوتاني الاسباس كونسلطون كيف العاده، ما كديرش سو كونيكتي، كديري لي تحت منها ريكوبيري مون كونط. كتطلع لكم هادو خاصكم تعمروهم كاملين. كديروا البريد الالكتروني ديالكم، مثلا الموضوع شنو هو الموضوع، كديروا لو نوم مثلا سميتي انايا رشيدة، حيت هادي موضوع récupération de compte. هنا عاوتاني شنو كديروا في الموضوع، كديروا récupérer mon compte. كتجيو لهاد السهم هاد داير بحال السلك، كتيليشارجيو لا كارت ناسيونال ديالكم. ها مثلا ها هما جوج لي كارت. عندي مثلا لا كارت الوجه الاول الفصل الاول، وكنتيليشارجي كذلك الفصل الثاني. ها هو الفصل الثاني مثلا. كنجي هنا كندير مشكل، شنو هو المشكل عندك؟ هو استرجاع الحساب، ريكوبيراسيون دو كونط، اسم العائلي كادي هادي رشيدة سمية،
الهاتف 40 رقم البطاقة بك كديري جو كونفيرمي افوار ديبوزي اون فوتو دو ما سين، كديري انفويي. فاش كتكونفيرمي كتصيفطي كديري انفويي صافي، كتمشي لريكوبيراسيون ديال الكونت ديالك. لادريس ها هي ميرسي دو نوز افوار كونتاكتي، يعني كتصيفطي ليهم ميساج بلي كيوصلهم بلي انك ريكلاميتي حيت ما تحلش لك لو كونت ديالك. كنتمنى تكونوا فهمتوا كلكم، تكونوا كلكم فتحتوا لي كونت ديالكم باش يديروا لنا الميزاجور لو كونت، باش ان شاء الله نخدموا به كاملين. انا نوريكم لو كونت شنو فيه، راه مازال ما خدامش 100% حيتاش بزاف مننا باقي ما تحلش ليهم. نتمنى كلشي يتحلي باش يديروا لي ميزاجور باش نوليو خدامين به. انا غندخل الكونت ديالي باش تشوفوا اشنو فيه اشنو ما فيهش. زوين بزاف هاد الفيديو اونلاين صراحه غنخدموا به مزيان ان شاء الله. هانتوما القائمه الرئيسيه، ادوات عامه، النشاط ديالك، انساب يعني الريزو ديالك، الكوميسيون ديالك، مستندات، خدمه الزبناء. هانتوما باقي فيه كلشي زيروات. ها هما المبيانات، كيفاش طلعتي، كل شهر كتطلعي كتهبطي كلشي كيبان ليك. الريزو ديال كلشي اللي خدام، الطوطال ديال الناس اللي معاك. ها هو الشهر، الكوميسيون، كلشي يعني غادي يبان ليك. هادشي كله باقي ما خدامش، ولكن ان شاء الله فاش كلشي غيتحل لينا راه غادي يخدم لينا. بالنسبه نشوفوا الريزو ديالنا، ها هي جدول الانساب، عارض الشجره الرسوميه، جدول الانساب يعني الناس ديالنا اللي مسجلين علينا من نهار دخلنا للشركه. كلشي الريزو ديالك كتلقايه تحت منك. ها هما هانتوما انا تسجلت بلا دات كلشي. ها هو الريزو ديالي كله، ها بناتي بنات بناتي كلشي كاين هنايا، وبسميتو بالشهوره وبالتاريخ. هانتو كديروا غير نيكست كتبقاو يطلعوا لكم الريزو ديال كله من نهار سجلتيه هو معاك. يعني زوينه بزاف البنات. حاولوا ما امكن كلكم تكونوا داخلين ليه وتخدموا به حتى غيخدم غادي نخدموا حتى على البيع والشراء، يعني فيه امتيازات كثيره بزاف. كنتمنى الفيديو يكون واضح ويعجبكم كاملين. وشكرا فينسي، شكرا.